المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. نحن نؤكد على هذه البلد التي لها رسالة ينبغي أن يعطوا الأولوية، وكما قلت في مقدمة هذه الكلمة المملكة تهتم بالشباب، لدينا جهة رسمية مختصة بالشباب، والجامعات معنية بالشباب، وزارة التعليم معنية بالشباب، المؤسسات الأخرى، لكن مع ذلك لا بد أن نضاعف الجهد، ولا بد أن ننظر فيما جد من أحداث ووقائع، وأن التقلبات العالمية والمشكلات العالمية وخاصة العولمة التي تؤثر على ثقافة الشباب. أصبح كثير من الآراء والثقافات الأجنبية تأتي للشاب ويتأثر بها. من أوجب الواجبات على الأب وكذلك على وسائل التربية والتعليم أن توجد لدى هؤلاء الشباب حصانة كيف يتعاملون مع هذه الوسائل. إذا كانت أشياء إيجابية يأخذ بها ويستفيد منها، أما إذا كانت سلبية فيبتعد عنها. إذا كانت تؤثر على التواصل الاجتماعي، على العلاقات الاجتماعية، على صلة الرحم، على بر الوالدين، على الترابط بين الإخوة، الآن نجد مع